باهي. وبالنسبة للدرع، باش نعملوا خبز الدرع، باش نستعملوا فيه الدرع نتاع دار بن قايد حسين. وبعد وباش نزيدوا فيه 150 جرام فرينه. الدرع باش ناخذوا 300 جرام من الباكو نتاعنا، باش نزيدوا عليه 150 جرام شكاره خميره مرطبات، شكاره نتاع سكر فانيليا، باش ناخذ 4 عظمات، شوية جديدة double lait معناها نتاع 20 جرام باش ما تلصقش، وعندنا 100 مليلتر حليب. باهي. باهي. donc نبداو الدرع نتاعنا باش ناخذوه بالبوفريوه. اخترت انه يكون بالبوفريوه اليوم. اي باش يكون فيه طعم الدرع وبالبوفريوه زاد. باهي ياسر. donc عندنا الميزان باش توزن 300 جرام. اي الميزان نتاعنا افزا. اي نحلوه يعمل ال remise à zéro نتاعو. donc عندنا درع بن قايد حسين، قداش قلت لي يا شيف؟ 300 جرام. 300 جرام. يزازيو باش نعملوا خبزه. باهي. ما نقعدوش نقيسوا شطر الكمية نص الكمية، عندنا ميزان يعطينا بالجرام بالضبط قداش عندنا. قصت المشكلة. donc ناخذ السكينة نتاعي. يساعد برشا في ال pâtisserie هذايا. 309 ما يسالش. 309 لا، قلنا ال pâtisserie précis 300 600 ربع جرامات معناها. تحب الخبزة تجي شايحه شوية؟ باهي والله حسستني بالذنب تعرف. عايش رجعها ردها 300 بالضبط. جماعة ال pâtisserie ها؟ معاهمش لعب. قد 302 ما يسالش. 302 مش مشكل. 299 نقعد ظهرلي بالطريق voilà هكا 300. مريكل. batteur اوفزا. bien sûr ال batteur اوفزا اغزر خفيف و pratique ومتعدد الاستعمالات. اي في ذا يتنحى معناها pratique، تنجم كي تحب حاجة خفيفة juste وتنجم ترجعها كيف كيف، تولي تدور معاها ال bol اللي باش نحطو فيها l'appareil. donc نحطو الدراع نتاعنا. اي دراع voilà، نحاول شوية بالمغرفه. مزيان هذه، حتى كان تحطها في الكوجينه فوق élément ولا حاجة تزين الكوجينه، والاستعمال زاد نتاعها pratique. كل مستعمل نتاع كوجينه انه يكون عنده robot. voilà خفيفة حتى تحسوش اللي هي رزينه. voilà هذه الدراع نتاعنا دار بن قايد حسين. شنو نزيدو؟ نزيدو ال 150 جرام فرينه معاها 10 levure chimique. voilà باش نحطو 4 عظمات. 4 عظمات. توصل عليهم بالك ولا؟ اي صح. هذوما الأربعة. نزيدو لحظة خلط الحليب، نزيدو نحطو السكر. نزيدو معاه الزيت والحليب. الزيت والحليب ولا الزوز. voilà. نزيدوا الجديدة باش ما تلصقش. Voilà chef، خليك تكمل les recettes نتاع اليوم، وانا entre-temps باش نستقبل ضيفتي لليوم نهال باجي، اخصائية التغذيه، نحكيو على اهمية الماء وما ادراك ما الماء. هو مش كان في رمضان، حتى في خارج رمضان، l'hydratation du corps humain tout de suite في صحتك في صحنك. هكا اي باهي. Donc وعملنا الخبز الدراع نتاعنا بالدراع نتاع دار بن حسين، وزدنا زيناه بالمعجون نتاع ال fraise، معجون ال fraise نتاع ستيكاب باش يزيد هكا بنا، وحطينا noisettes من الفوق. باهي ياسر شهي. حتى الدراع نتاع دار بن قايد حسين déjà هو بالبفريوه، وزدنا البفريوه من الفوق. Voilà، donc نجمو نعملوه soit دراع نتاعنا في صحفه، والا نجمو نعملوه كاتو، نزيدوه quelques ingrédients كيف ما حكينا عليهم اول l'émission. Voilà، وهكا تكون ال recette نتاعنا حاضره. Voilà، ويعطيك الصحة كيف ما كل مرة شيف تعطينا فكرة نتاع دبارة. Merci beaucoup chef سليم بن عمر.